Yo l'équipe، صباح الخير عليكم. معكم هملاويه في vlog جديد وبلاصه جديدة وحكاية جديده. So vlog تاع اليوم نبداوه من هنايا. اليوم ال vlog حيكون نديكم journée معايا كاع شحال نديرو هنا في الشريعة في الشاليه. So bon، voilà انا وصلت للسطاد، حبيت نلعب معاهم باش نجوز الوقت. كامل كان شادة كتابي ناكل في التشينا قابلة هاد المنظر. Story time خفيفة، راكم تشوفوا هاد البالكون هدايا هكذا هنايا، هدايا هذا هو اللي طحت منه في 2020 كي كنا هنا 2020. Ouais 2020 كنت قاعدة كنتصور، hop طحت تقرقبت في هاد الدرجة تاع البيضون، تقرقبت القاني لهيك، ومن بعد طحت شغل handicapée يومين ما مشيتش، ومن بعد ça va دابا كان. دائما حاضر معنا شارات معنا. Hey guys، هنا يخلص ال vlog تاع اليوم. هاد le vlog ديروا like و commentaire، abonnez في la chaîne YouTube ديالي وانستغرام سيرين لاغيبي 1. See you next vlog ان شاء الله، bye.